دايما احنا بنجد الحق مع السنين ربنا أليس لماس أوسيوس وبكير كونتوكرا قربانا جاترياس أليس لماس اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر يا أبانا الذي في السماء. يأتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. Christos Iisus ben choice. Il flogite il the Father of our Lord God and Savior Jesus Christ, we thank you for everything, concerning everything and in everything. For you have covered us, helped us, guarded us, accepted us to yourself, spared us, supported us, and have brought us to this hour. Pray that God may have mercy and compassion on us, hear us, help us, and accept the supplications and prayers of His saints, for that which is good on our behalf at all times, and to keep the life and standing of our honored Father, the Pope Avatawadros II, and his partners in the liturgy, our fathers who are gathered with us, and forgive us our sins. Lord, have mercy. نسأل نطلب من صلاحك يا محب البشر امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام وليالي حياتنا بكل سلام مع خوفك، كل حسد، كل تجربة، كل فعل الشيطان، مؤامرات الناس الأشرار، قيام الأعداء الخفيين والظاهرين. انزعها عنا وعن سر شعبك وعن هذه الكنيسة وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات ارزقنا إياها
لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس على الحياة والعقارب كل قوات العدو. بالنعمة والرفاة ومحبة البشرية ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح بقولنا جميعا يا أبانا الذي في السماوات. قدس اسمك ليأتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا إن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. تفضلوا استريحوا. والله جاي من مصر يا يسوع. بسم الله والابن والروح القدس الاله الواحد امين. طبعا النهارده يوم تاريخي في كنيسة كونكورد لأن أول بطريرك يزور الكنيسة هنا عندنا، وكان طبعا قداسة البابا شنودة قبل كده نيح الله روحه كان وضع حجر أساس الكنيسة اللي كنا عايزين نبنيها وإن لم يكن قد تم بنائها، لكن أول بطريرك يجي لنا ويزور طبعا كنيستنا. وبعد قداسة البابا في أول زيارة لقداسة البابا لأمريكا ناخد بركة قداسة البابا وتعضيده لكنيستنا اللي يكون موجود معانا في المساء. الحقيقة سيدنا أنا كنت عايز أقول لقداستك حاجة، إن الناس هنا ما كانوش متوقعين أبدا إن قداستك هتيجي كنيستنا لغاية آخر أسبوع. كان بيقول لي مش معقول قداسة البابا هيجي الكنيسة الصغيرة دي يعني هيقعد معانا سيدنا بيروح كاتب فيها. قلت لهم يعني وصلت إشاعة قوية إن قداستك لغيت البرنامج هنا. فقلت لهم الحقيقة ده ما حصلش لأن قداسة البابا هيجي الكنيسة، وكانوا يعني مش مصدقين إن قداسة البابا هيجي يزورنا في الكنيسة بتاعتنا الصغيرة. لكن عايز أقول لقداستك كنيستنا هنا سيدنا ابتدت تقريبا 1997 في الرينج ده، وابتدت بعدد صغير جدا ما كانش يزيد عن 30-40 واحد، وكنا بنأجر حتة صغيرة. وأحد المرات ما كناش لاقيين حتة نأجرها فصلينا في جراج بتاع بيت. يعني دي كانت بداية الكنيسة هنا في المكان ده، وبعدين ابتدينا نأجر مكان لغاية آخر مكان أجرناه هم اللي طلبوا مننا إن إحنا نمشي لأنه كانوا عايزين يستغلوا المكان في حاجة تاني وما كانش فيه لينا أي مكان تاني نجيبه. فراح ربنا بعت لنا البيلدينج ده عشان نشتريه، وكما لو كان الراجل ده مشانا عشان ربنا يبعت هذا المكان اللي إحنا فيه. وطبعا ببركة ربنا وبركة هنا من امتى؟ إحنا هنا من 6 سنين يا سيدي، يعني 6 سنين. وكان المبنى دون أوفيس بيلدينج، ولكن الحقيقة جيناه في يوليو، ولكن على بداية السنة كانت المبنى كله كان جاهز وعملناه كنيسة، وبعدين شوية بدينا نوضب حاجات فيه. يعني المبنى لما خدناه كان في حالة صعبة جدا لدرجة إن يافت أنبا تدرس كان هنا وشافه، وبعد ما شافه بعد الكنيسة قال لي أنا ما كنتش مصدق إن المكان اللي أنتوا خليتوه ده خليتوه الكنيسة دي، لأن كان حاجة منظره يعني صعب جدا. ولكن يعني بركة العذراء ومريمينا قدرنا ان احنا نعمل المبنى. حاليا سيدنا طبعا عندنا قاعه تحت وعندنا المبنى هنا، واحنا فولي فانكشن في كل حاجه، يعني كل الانشطه موجوده. لكن الحقيقه العدد زاد جدا واصبحنا بقت في مشكله في الاماكن. فحاليا طبعا بنصلي ان ربنا يبعت لنا كنيسه اكبر او في ارض ورانا هنا بنحاول نشوف اذا قدرنا نتفاوض عليها ان احنا ناخدها عشان نبني. لكن المبلغ موجود فيها جامد، لكن يعني في ناس حاليا بيحاولوا ان هم يتفاوضوا معاهم على اساس نشوف اذا قدرنا ناخد هذا المكان ونحاول نبني عليه حاجه ثانيه. لان طبعا زي ما قداستك عارف وكنا نزلنا اتقابلنا مع قداستك في مصر ساعه موضوع المباني،
احنا صرفنا مبلغ كبير جدا على المبنى، ولكن السيتي رفضت تماما ان هي تدينا التصريح فيه. فالحقيقه يعني ما لقيناش اوبشن تاني غير ان احنا نستمر هنا الى ان ربنا يبعت لنا حل صلوات قداستك. ونقبل طبعا. بيته كم اسره؟ احنا حاليا سيدنا الاكتف ممبرز في الكنيسه، احنا عندنا very updated database هنفرجها لقداستك. حاليا عدد الافراد الموجودين الاكتف ممبرز في الكنيسه حوالي 550 شخص او 540 تقريبا. النون اكتف حوالي النون اكتف بيوصلوا 600 وشويه، اللي هم بيجوا يعني بحته اوكيجنالي او ان هم بيروحوا كنايس ثانيه وبيجوا لنا في زيارات. لكن الاكتف ممبر حوالي 540 شخص. ساعة الكنيسة هنا ما بتاخدش أكتر من 220 واحد. فإحنا بقية الناس بنقعدهم تحت، وفي كلوز سيركت تي في بندي عليها لايف ستريم تحت عشان الناس تشوف وتتابع. وبعدين الإلدر الحقيقة ما بيقدروش يطلعوا السلم، فقبل التناول بنزل أنزلهم تحت الأول وأطلع تاني أكمل بقية المناولة لبقية الشعب على أساس ما بيقدروش يطلعوا الدور اللي فوق. فبنرجو طبعا بصلوات قداستك ان ربنا يبعت لنا يعني alternative تاني، لان الحقيقه احنا الشهر ده مثلا جايين عائلتين او 3 تاني من مصر طلبوا ان هم يكونوا موجودين. فاحنا في زياده مستمره كل شويه بالذات مع الويفز بتاعت اللوتري والحاجات اللي زي كده، في زياده مستمره شهريا يعني. فالحقيقه بنحاول بقدر الامكان ان احنا نعمل everybody، لكن طبعا بصلوات قداستك. طبعا يعني زيارة قداستك مين هتدي دفعة كبيرة، ومتأكد ان وجود قداستك معانا ربنا هيبارك في الكنيسة ويبارك في خدمتها. احنا عندنا يعني كل فصول مدارس الأحد، وعندنا أنشطة بكل الحاجات موجودة وكشافة وغيره، وبنحاول نكون فولي فانكشن بقدر الإمكان. المكان أحيانا بيليمت أس، لكن بنحاول بقدر الإمكان إن احنا نعمل أي حاجة. حقيقة احنا يعني البرنامج بتاعنا يا جماعة سيدنا بس هيفتح 5 دقايق في المكتب، وهننزل بقية الناس بهدوء تحت، وفي نهاية سيدنا هنسمع كلمته تحت، وفي بعض الحاجات صغيرة من الكرات في القاعة اللي تحت، وهنستمتع بوجود قداسة وبنرحب ب Mr. Grayson. I will welcome Mr. Grayson tonight, the mayor of the city of Concord. He just skipped the part when I told the Pope that the city didn't approve our project. That's all right. The Lord provides. We tried to, with the name, of course, of the church, Sayyidina, the board of deacons, all the deacons, the servants, and the whole congregations, we present for your homes a small gift from your children. It's a very small gift. خد صورة من تحت مش من ده كل شهر خدتها لقداستك في المؤتمر ده ألبوم جوه ليه؟ ده ألبوم كامل جميل. بس تعيش. نشكر سيدنا. There's some kids who would like to present some flowers for His Holiness. Thank you. He's saving us here. Stand here so that take pictures. Okay, look at me. سبيشال فوتو. مش تجيب الكاميرا وتصور؟
ما دي كاميرتي يا سيدنا. بس we used to bloody tears. سقفت لهم ولا لسه؟ اتفضل يا سيدنا. انت الان الاول استنى في ولا هم اللي نزلوا الاول؟ المكتب يا سيدنا. شوية وهم اتفضل. والعدد اكبر. صفحة الدعوة 22 صفحة. كل أعضاء اللجنة موجود. الشعب وشعب الكنائس الأخرى بيطلبوا أسقف مقيم المنطقة دي 7 كنائس، وبيطلبوا وممكن يضموا ليهم أوريجون، ستيت أوف أوريجون، ستيت أوف واشنطن، بتبقى أطلسية سائمة من أجل الشعب ومن أجل الشباب ومن أجل كده. أرجوك عنايتك الخاصة. شكرا. هنطلع من اتفضل يا سيدنا. We are moving right now. We need to. Yes. Can you help us to get the permit? I wanted to be able to tell this congregation I will personally help spearhead it. Thank you. Thank you so much. هاي يا حبيبي. هاي. شمال. سنة. حلو خالص. اتفضل يا سيدنا. اتفضل يا سيدنا على انا مبسوط هنا. اتفضل يا سيدنا. لا سيدنا صح حاجة على الكمبيوتر يا سيدنا. اتفضل. عايز كوباية مية. حالا يا سيدنا. كوباية مية سيدنا. كوباية عادية ما مش ساعة، ما هي عادية. مش عادية. سيدنا بكراس. سيدنا لا قدستك كده قدستك مينا فهمي حفيد ابونا بولس عبد الله. كويس مبسوط. ربنا معاك. معاكم فرق قداسك سيدنا. بس احسن لو واحد يشرح لي بواقف ما بفهمش. وانا لو عايز اخلص صندوق المنبر على بكتيريا هو بس
سيدنا انا عايز اعرف كم واحد مثلا انت مدخل عليه بيانات كل الكنيسه، كل واحد موجوده كل البيانات بتاعته، بحيث ان انا عايز اعرف مثلا من سنه 11 لسنه 21 عندي كم واحد، والاشخاص وتاريخ واسماء وعناوين ممكن كل حاجه. لو عايز اعرف مثلا سيدنا عندي الخطوط بقى في حاجات كتير، فسيدنا انا مثلا هنا حاطط بالوظائف، فسيدنا البروفيشنال مثلا انا عايز اعرف عندي كام فارماسيست كل بقى بقول له فارماسيست عندي كام فارماسيست في الكنيسه. حاجه عندي كل عايز اعرف المناطق، يعني مثلا عايز كمان اعرف مثلا كم فارماسي في منطقه كونكور في السيتي جنبي وبقيه الاباط يعرفوا ما اظنيش تعرفي داتابيز ابونا تعرفي؟ باور تشيرش ف انا عملته سيدنا في نعم. عملته في عزبة النخل عضوية يجيب كل التخصصات، الميكانيكي والنجار والدكتور يعني لازم ناخد دلوقتي على مستوى الكون بالظبط سيدنا حاجه ثانيه بقى بس فرق الطلاب جديده كل واحد وهو داخل النهارده بيسكان تحت في واحد تحت وفي واحد سكان. فالنهارده مثلا عايزين نعرف كم واحد جه. ايوه بسهوله قوي نروح من هنا تقول له الاتندنس ريبورت، هقول له اديني statistics عن النهارده زي سيدنا الولد اللي في اسكندريه. وعايز اشوف الناس اللي هم الاكتف ينبع بس مش الاكتف، فخلينا نمبر عدد الناس اللي عندها حاجه 70 شخص غير صنباع طبعا دلوقتي احنا جربناه اول مره في زياره قداستك، لكن قلنا هنعمله بعد كده بحيث بعد كده يستعمل اصلا في الافتقار. يعني هو داخل بيحط الكارت ده؟ بيقول لي على طول مين ولا هو في جيبه؟ لا في حد قاعد بيسكان. لا ما هو مش ممكن ينساه. في لسته موجوده فيها الكودز برضه، حتى لو نساب نقدر نسكانها من الليسته. البصمة سيدنا البصمة أحسن البصمة. لا ما حاولنا كلام قالوا لا لسه موضوع البصمه مع لكن هنا لسه قالوا ده لسه مصر اكثر تقدم. بيدينا بعد كده سيدنا يقول لي مين اللي ما جاش، يبعت لي ايميل دايركت في نفس اليوم يقول لي دول ما سهل موضوع الافتقار. لو اكتر من مرتين ما جاش يديني زي وورنينج ان ده بقى اسبوعين ما جاش، فبنقدر احنا بنطبع ريبورت على مين اللي ما جوش لكن كل سنة حاجة موجودة فيه. طبعا الميزة اللي فيه إن ممكن يتعمل لينك، لكن فكرتنا لو احنا مثلا سيدنا الفوشية هنا بتاع نورث كاليفورنيا، لو كل كنيسة اشتغلت فيه سيدنا يبقى عندنا داتا كاملة عن كل حاجة موجودة، ويعمل ميرج للداتا بحيث إن كل داتا تبقى مع بعض، لكن كل كنيسة برضه لوحدها مثلا يعرف كم واحد في الكنيسة دي كم مثلا تخصص في المكان ده، كم واحد في المكان ده، يبقى رينج واسع. طب انا عايز اسال في موضوع الكنيسه بقى. موضوع الكنيسه الارض اللي هنا ده صالحه ولا مش صالحه؟ لا مش صالحه. احنا حاطينها للبيع. حاطينها لغايه النهارده ما جاش حد يشتري. كل ما حد سيدنا يجي يشتريها السيتي تقول له يجي عليها مشاكل فالناس تخرب. يعني كل واحد راح. ايه المشاكل؟ المشاكل ان الجيران سيدنا طلبوا انه يرفعوا قضيه ان في environmental problems، ان هم عايزين المكان يفضل جرين زي ما هم شايفين حاجه تكون فيه. وقالوا ان انتوا لو عملتوا كده هنقضي السيتي وهنقضيكم وهندفعوا تكاليف المحامين. طبعا خيالي. ففي نفس الوقت السيتي خافت، انا ما اقدرش اعمل حاجه زي كده، وجابوا معاهم جروبس من الحكومه بتدافع عن الانفايرمنت والطبيعه. يعني الموضوع ده مجمد خالص. لا عارفين تبيعوا ولا عارفين تبنوا. يعني دلوقتي واحد راح يشتري الارض عشان حتى يبني بيت واحد، يعني قال الراجل مليونير انا عايز اشتري الارض كلها وابني فيها بيت واحد ليا زي قصر كبير كده اهو. واحده من الجيران طلعت قالت له احنا رافعين قضيه على السيتي لو بنيت حاجه، فطبعا الراجل كان مدينا almost offer
ان هو يشتري الارض، راح تراجع مره ثانيه وقال لنا خلاص انا دي ارض عليها طب مشاكل. السيتي ما تشتريهاش؟ لا مش شرط، وحاولنا معاهم بره انهم عايزين تاخدوها وتحولوها سبيس بارك خدوها. فقالوا طب هنفكر، قعدوا يمطلونا. هم هنا طبعا فيري بوليتيكال، يعني يقولوا حاجه ويكلموا حاجه وبعدين بعد شويه طبعا يعملوا في النهايه كل اللي هم عايزينه. طيب بما ان الموضوع ده مهم. نعم. The mayor is here. Yes, I know. فلقينا ان طبعا الموضوع مش We speak about the church. about the property and the piece of land and the problem that we went through all over the years, and the city asked us to do the AIR environmental reports, and said even if you do it, we're not guaranteed to give you anything because all the environmentalist group and agency got involved in the case. So they said it's going to be very risky to do that. And the advice is just not to go into it. So, I don't want to So speak. now the property is just for sale, and even whenever find any buyer to buy it, he goes to the city and he understands there's a problem, so he backed off like all the time. Or some of the neighbors come and told him, you know, the buyers that we have a problem with the city, you can't build even a house here. So everybody gets scared and they'll never buy the property. And so still for sale. Right, the accessibility to the property is very difficult because you have to use either a private road or building. No, or- the road belongs to us. Okay, or you have to go over a waterway. However, what I would like to see is that we work out a way to facilitate, and I could spearhead this and lead this initiative. Number one, because I believe you all need and deserve a building of your own and a worship center of your own. I would wholeheartedly fully support that. So I would like to lead the initiative from the city side to be able to facilitate meetings that could, if that property that you own does not work, to possibly find a way that the city could take possession of that property and in turn give you a piece of property that you could build on. We heard this from the ex-mayor, and he tried so hard and nothing happened because the city offered these options for us but never went through because they said we're not interested. Oh. That's what happened. Okay, I'm so sorry, I never heard that. That never came to me. But before I leave here, you will have my cell number so that you can knock on the door like that persistent woman did to the judge. And you just keep knocking on that door till finally the judge says, I need to answer her. And yes, and you'll get what you want. This is the true way. Yeah. لكن في ورقة سنة بحس إن الأرض دي المفروض ما فيش عليها مشاكل. في حاليا الناس سيكريت يعني عشان حد يقول أساميهم بيحاولوا يتفاوضوا عليها إن هي. Yes, go ahead. I'm sorry to interrupt. The reason why I'm so passionate about this, and at the time I was not mayor when you all were going through your issue, but the reason why I'm so passionate about this is because I myself pastor a church here in Concord. I know what it's like to need a worship center. I know what it's like to have people that are hungry for spiritual things and to know God and to pray. I also know what it's like to pray and get the miracle that I've been praying for. And I don't believe in coincidences. I believe that a coincidence is simply God doing what he wants to do without your permission. And I believe that there's a reason why I'm here tonight. I believe there's a reason why our holiness, His Holiness, our Pope is here tonight. And I believe that God works everything to come together. And anything was said prior to tonight, this time you have a man of God, a man of faith, and a person that knows exactly where you are. And I'll walk with you. I'll walk with you. Yes. Okay. Thank you very much. Thank you. سيدنا انت محتاج تزور الارض طيب وتباركها بقى. أزور أي حد. لا هو في زيارة تانية سيدنا طفل عنده 4 سنين عنده كانسر في المخ فأحد المستشفيات فأهله بعد الاجتماع
انا عايز اسال سؤالين بس دي خبره ليا. الارض منحاز دي، الارض ما تنفعش ترجع للشخص اللي شايفني؟ لا ازاي تنفع عليها 15 سنه. ده حاجه. لا يعني انا بعت القدسك ارض مش نافعه للارض اللي انا لازم ارجعها للشخص اللي شريتها منه. لا ما ينفعش الكلام ده. ما تقوليش بالك هتعملها كده وعمال. الكلام ده هنا ملوش ولا نافع باي حاجه يعني. تعالى يا بيه. تعالى سلم. تعالى كبير. Sorry, I'm sorry. My apologies. I'm sorry. Kiro. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. I'm so sorry. I apologize. Okay. انت مظبط الزوم بس. الفلاش مش شغال يعني. تصوروا بكاميرا أبونا؟ مجرد نطلع صور حلوة. كاميرا شهيرة كاميرا. الالبوم هيعجب الناس. ضروري. كيلو ضروري. يلا كتير. ربنا مايكل؟ Yeah. How are you, Michael? كيف؟ أخبار طيبة؟ أخبار حلوة؟ Good news? Good news. Oh, good, good. Thank you. Thank you. أماني مدام أماني just a second thank you. حسبنا دكتور منير تكير خلي بالك من